عسلامة. Welcome back to my YouTube channel. فيديو اليوم is a little bit different على الفيديوز اللي استنستوا بيهم. اليوم باش نوريكم شنو شريت من لي ديفيرون سيت اونلاين. كيما تعرفوا توا باللي صاير في العالم ماذا بينا لو كان stay safe stay home and do online shopping. قبل ما نبداو ما تنسيوش باش تعملوا سبسكرايب ولايكي لا فيديو كان عجبتكم. نبداو بجوميا. كي تعديو كوموند الليفريزون باش يكون اترافير ان ليفرور دو شي جوميا وباش يجيكم في باكي كيما هكا. نبداو بأول حاجة اللي هي بالونسا كويزين من لا مارك هومر. المارك هذه الحق باهية، شريت منها برشا حاجات قبل وشدوني وقعدوا معايا بالباهي. شريت البالانس هذه فيرست خاطر لازم يكون عندي بالانس في الكوجينة سيرتو كنجي باش نطيب دي غوسيت من الانترنت، وسكند باش يعاونوني في الرجيم باش نجم نوزن لي بورسيون اللي باش ناكلهم. هذا هو الميزان بلان سامبل خفيف فيه 3 بوطون. البوطون الاولى اون اوف، البوطون الثانية باش تبدل بها الانيتي من الجرام للاوز، والبوطون الثالثة كيما ريسيت باتن. مثلا كي تحطوا بول وتحبوا تنحيوا البوا متاعها تنزلوا عليها يرجع البوا ازيرو. الحق جاني اون بون كونديسيون وعطاوني معاه 2 بيل ميرسي جوميا. وبالنسبه للرابور كاليتي بري حق باهي بارابور سون بري. الحاجه الثانيه اللي خديتها فشيخه عليها على الاخر اللي هي الفيري لايتس والا غيرلاند، يزينوا على الاخر ويعطيو فالور للبلاصه اللي تحطوهم فيها ويخليوها هكا وارم وكوزي. عندي برشا نفركس عليهم انفان لقيتهم في جوميا عندهم different shapes و different colors. الحق محليهم ويزينوا على الاخر. والغيرلاند اللي خديتها تخدم بالضوء وفيها 8 ايفي تنجموا تختاروا منهم الايفي اللي يعجبكم وتخليوه. تويكا باش نقولكم شنو هما لي بلوس et لي موان ابروبو جوميا. بالنسبه للي موان الكوموند بقات برشا بجاتني يمكن على خاطر مانيش ان غران تونيس، وزيد قسموا لي الكوموند سور 2 وكل ارتيكل جاني وحده. بالنسبه للي بلوس دو عديت الكوموند كلموني على الكونفيرماسيون جاوني ان بون ايتا، وزيد صحيح كل ارتيكل جاني وحده، اما الفري دو ليفريزون هو بيدو ميم قسموه سور 2. نتعداو للسيت الثاني اللي هو كوزميتيك بوانتيين. شريت منه لو فامو اكران بور شوفو من كارين، اكران بروتيكتور بور شوفو waterproof فيها SPF 50 et sans sulfate. Pour les cheveux lissés à la kératine, protéines, même naturelles et colorées. Protection contre chlore de piscine, sel de mer et UV solaire, et l'appliquer chaque 2 heures qui m'a l'écran solaire pour visage. البوتي فيها 200 مل texture متاعها crémeuse كيما هكا et vous l'appliquez directement sur vos cheveux. هذا خديته من اول ستيف، بغيت نجرب فيه باش نعطيكم الريفيو نتاعي. الحق حسيته il m'a vraiment protégé mes cheveux mais j'ai pas trop adoré son odeur. وبعد ما نعملو في شعري يولي فيه دي بيليكول، هذاك علاش ما عادش نستعمل فيه. بربي يقولوا لي في الديسكريبشن بوكس كاين نتوما زاده صار معاكم هكا. تعديو للسيت اللي بعده اللي هو هابينيس. انا عديت الكوموند نتاعي اترافير انستغرام خاطر نوفو سيت بيانتو بري. خديت المات ليكويد ليبستيك هذا من AS كوزميتكس والريفيرونس 703. الكولور ابريكو فونسي حلو على الاخر. جيم يوتيليزي دو تيل كولور سبيسيالمون في الخريف وريحته ياسر بنينه. Elle est vraiment long lasting, juste elle déshydrate un peu les lèvres, mais c'est la même chose presque avec tous les matte lipsticks. خديت زاد الماسكارا هذا من إيسانس I Love Extreme Crazy Volume Mascara. كانوا عندي high expectations عليه على خاطر ديما يشكروا فيه ويعطيو فيه good reviews، اما انا الحق جي با ترو ادوري. صحيح هو ماهوش waterproof by the way، لي ماسكارا waterproof ان ايفيتي على خاطر دامج على الاخر الايلاشز نتاعكم. الكولور نتاعو نوار فونسي، البراش نتاعو دو بون كاليتي وطياره على الاخر وتعطي thickness و volume للايلاشز نتاعكم، اما الفورمول سيش على الاخر. ومن دوزيام كوش شويه في يلصقوا في بعضهم وتعدي نهار كامل وانتي تمسح في الماسكارا سايح تحت عينك. ابار سا il donne vraiment un crazy volume ويعطي effet plus ou moins ta fake lashes. في زاد الفوندونتان هذه من كاتريس HD Liquid Coverage على البوتي كاتبين last up to 24 hours mattifying و second skin effect. كي تحلوها تلقاو فيها بيبيت كيما هذه كي فاسيليت l'utilisation.
انا خديت ريفيرونس ديال 20 روز بيج. texture نتاعها assez liquide mais elle sèche plus vite. لازم تكونوا assez rapide وقت البلندينغ. Sa texture ultra légère et non grasse vous laisse la sensation d'une deuxième peau, mais dans le sens positif, elle n'est pas collante. Elle camoufle parfaitement les imperfections. Medium coverage من first coat. كي تحبوا much more coverage زيدوا في الcoats. Elle crée un teint homogène et long lasting. وكان عندكم oily skin كيفي I highly recommend it. تعديو لاخر سيت اللي هو بارانيت واللي خذيت منه جيل نتوايون من فارماسوريز. هذه اول مره باش نجرب فيها البراند هذه. So I do have T-zone oily skin. هذاك علاش حبيت نجربه. هذايا deep cleansing face gel puri sebo gel. فيه acide d'amande, salicylate de sodium و cire de mangue. عنده effet cleansing pores و un gently exfoliating. الحق عجبني على الاخر وينظف الوجه بالباهي و just une petite quantité ترغيلك مليح. ما يخليش البو سيج كيما الاكثريه نتاع لي جيل نيتوايون. بوتي فيها 190 ملل ديسپونيبل كاين في لي فارماسي والا لي بارا. تكستور نتاعو ليكيد اي ترانسبارونت الي فراغرانس فري جست اودور خفيفه ما تقعش من بعد على البو. انا عندي بريسك 2 موا نجرب فيه. الحق البو نتاعي ولات بلوز موا كلير ونقص لي من لي بوطون والسكين تون نتاعي ولات ايفن. ننصح بيه على الاخر. خديت زاده الكريم هيدراتونت سيبو موستاتيك من فارماسوريز من نفس الجام تيزون اويلي سكين كيما جيل نتوايون. C'est une crème super hydratante et apaisante pour le visage. Vous pouvez l'utiliser comme crème du jour خاطر فيها SPF 30 ou comme base de maquillage. La crème est recommandée pour peau acnéique, sèche et irritée et offre à votre visage le soin quotidien qu'il mérite, élimine les manifestations d'acné, apaise la peau irritée et s'absorbe facilement. باش تلقاوها disponible seulement في les pharmacies et les paras. البوتي فيها 50 ملل. ريحتها خفيفة وبنينة. تكستور نتاعها نون كولانت et s'absorbe vraiment facilement. متبقاش تتلصق في الوجه. Elle hydrate la peau très vite. عاونتني بالباهي على l'élimination d'acné. I highly recommend it. خديت زاده سبوت تريتمنت هذا من سيسترمال ماركي لي اول مره باش نجرب ناخذ منها. عندها جود ريفيوز واي كونفيرم على الاخر. بالحق نعطيه 5 ستارز. هذا for acne prone skin. C'est un traitement facial à usage local. يسكر les pores et élimine les boutons. Alternative des antibiotiques topiques. L'ingrédient de base هو l'acide salicylique. فيها 15 ملل. اما تشد على الاخر خاطر باش نستعملوا كونتيتي صغيره برشا. Texture en gel qui sèche très vite, sans odeur. باش تحطوا فريمون نقطة صغيرة كيلكو سوا على البوطون باش تتنحى في نهارها وتحطوها زادا على لي بوان نوار. هكاكا لي بور باش يتسكروا ولي بوان نوار باش يتنحاو. و il aide à réguler la sécrétion de sébum زادا. الانكونفينيون الوحيد اللي حسيته هو كي نحط على البوطون البلاصه باش تشيح. هذاك علاش لازم ناخذ كريم هيدراتونت اي ابيزونت كيما اللي خديتها من فارماسوريز بالليف مي بيرفكت ديو. نتعديو لاخر حاجه خديتها اللي هي رولون هذا من اسفير من الجام سبيريال اكستريم. الحق هذا خديته من الصيف قعدت نجرب فيه وجي ادوري لو ريزولتا. Il régule la transpiration même excessive dès la première application grâce à sa formule hautement concentrée en agent pseudo-régulateur pour réguler la transpiration, absorber l'humidité et lutter contre les mauvaises odeurs. فما زوز أنواع spécial et spécial extrême تختاروا selon vos besoins. هذا sans parabènes et sans parfum. الحق حسيته mieux que les déodorants. Il est pour tous les peaux, même les plus sensibles. عجبني السيت هذا بارانيت على خاطر سيرفيس رابيد. كونفيرماسيون صارت في ساعة. جتني كوموند مع اراميكس في ساعة زادة وان بونيتا وزيد يعطيو دي échantillons compatibles لشنو عديت وتمشي مع لي برودوي اللي كمنديتهم. باغ اكزومبل انا عديت كوموند في جيل نتوايون بور بو ميكست. عطاوني دي échantillons فيها كريم هيدراتونت فور اويلي سكين. عطاوني اكران سولير بور بو ميكست.
هكاكا باش نجموا تستيوهم وكان عجبوكم تنجموا تاخذوا منهم. تويكا وصلنا لاخر الفيديو، ان شاء الله تكون عجبتكم et vous la trouvez utile و helpful. disclaimers غيرون، الفيديو هذه is not sponsored by any of the shown products، just انا حبيت نشارك معاكم الاكسبيرينس نتاعي. تو نخلي لكم لي ليان تاع لي برودوي واللي سيت في الديسكريبشن بوكس، وقولوا لي كان تحبوا نعمل لكم دي فيديو كيما هكا. ما تنساوش باش تعملوا سبسكرايب ولايكي الفيديو. see you next time.